بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله. صباح النور حبيباتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير بصحة جيدة. اعذروني يا البنات ما حطيت لكمش les 2 jours هذو لانه التليفون دارها بيا. هذا ما كان ما حبش يخليني نواسي les vidéos، يعني ما بغاوش كاع يخليني نسوغارديهم ونحطهم لكم. لا علينا، اني وليت لكم جبت لكم مقتطفات يعني من الفيديوهات اللي وجدتهم باش قدرت يعني حنطيت الفيديو. Alors بديتكم بهذه التحليه، ربي يحلي اياماتكم كامل حبيباتي. Alors les verrines هذو ما كانش اللي ما عندهاش، d'accord. واش نحتاجو التحلية هذه؟ نحتاجو une banane، نحتاجو واحد un pot تاع crème dessert caramel ولا flan caramel، biscuit caramel و crème fraîche. التحلية هذه ساهله، تقدروا تستغناو. انا bon هذاك le bol فيه la crème pâtissière هذه goût pistache اللي كانت عندي، اللي كنت déjà بارطاجيت معكم التحليه، donc قلت pourquoi pas انا ما نرميهاش. Alors عاودت ضفت لها برك هذا le flan وال crème fraîche. comme تعرفوا crème fraîche ماهي sucrée، donc جاني يعني الكريمة جات معتدلة، d'accord. ضفت لها هنا ملعقة ونصف تاع caramel، d'accord. comme قلت لكم قبل ال dessert هذاك ما جاش حلو، جا يعني جا هايل خفيف et tout. donc هنا عطاتني حلاوة مليحة يعني حلوه، voilà. هنا ماشي ناقصه، جات حلوة عادي. Alors كيما شفتوني كنت خفقت هذاك ال pot yaourt مع هذيك الكريمه، d'accord. جبت هنا crème fraîche حوالي واحد النصف كاس، طلعتها بالشكل هذا وعاود خلطت معها هذاك الكريمة الاولى. طريقة سهلة بسيطة يا البنات كما راكم تشوفوا فيها، وجات تحلية من أروع ما يكون، بنينة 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 ما تيماجينيوش. هنا تقدروا يعني تستبدلوا كراميل، ديروا un coulis de fraises ولا فرامبواز ولا يعني كيما بغيتو، d'accord. ولا ديروا crème pâtissière goût caramel، تقدروا تخدموا تضيفوا لها ال flan caramel، يعني لكم الاختيار. لي اي وحده معتمدة وصفه ولا تحلية وجهه بنينه والعائلة تاعها تعجبهم et tout، voilà، يعني ما تدوخيش روحك. Alors في les verrines واش درت؟ عندي un biscuit spéculoos غطستو هاك في الحليب، يعني دخله خرجه. هنا نصيحة ما ديروش طبق زوج طبقات الاولين كيما انا، اللي عندها les verrines هكا باش تقدري تخدمي الطبقات à l'aise. انا هذه الاولى جاتني trop chargée، d'accord. نحطو هذيك الكريمة هنا الكريمة يتبان لكم راهي ماشي شاده روحها، mais non، une fois تدخل ال frigidaire c'est bon. نديرو طبقه قلنا تاع الكريمة ومن بعد نطرونشيو حب les bananes، enfin la banane هذيك نديرو quelques tranches من الفوق، d'accord. تقدروا تحطوا la banane قبل البسكوي ومن بعد تحطوا البسكوي في الوسط، يعني باش تجيكم la banane باينة في ال verrine من اللور، enfin على les côtés هكا، d'accord. يعني التزيين يكون اختياري البنات، يعني ماشي pas de la science exacte. toujours نقول لكم ماهيش علوم دقيقة هذه باش لازم تكون سوا سوا et tout. donc نتوما ديروا يعني التزيين اختياري. شوفوا des fois تكوني تخدمي في حاجة ثمثم يجيك هذاك الالهام، ثمثم تجيك هذيك la décoration تخرج يعني كما يقولوا من الاعماق، ياك البنات، وتجيك هذيك l'inspiration تحطي حاجة تقولي واو شوفي كي درتها bien. بعدا تجيك تقول tiens دوك نزيد هذه ولا ننقص هذه، فهمتوا كيفاه؟ Alors نحيت انا à peu près واحد 2 cuillères، ضفت لهم ملعقتين تاع crème chantilly. انا حبيت la crème تجي شاده روحها باش كي نبوشيها تبقى واقفه، يعني pour la décoration، voilà. انايا هنايا كان عندي هذا le lait concentré، وحقيقة درتو وندمت لأنه في بالي شريت كي رحت نقضي في بالي شريت كراميل وما تولهتش في القرعة، j'ai pas pensé بلي راهي lait concentré، d'accord. حتى كملت ديكوريت وبعد جيت نقراها، شفتو ça arrive البنات، جيت نقراها لقيتها يا حاليا crème lait concentré. قلت لهم معليش معليش كولو هكاك، mais جا بنين جا بنين، voilà. انا juste une petite décoration. جا ولادي ماما ديري لي. قلب، الاخرى ديري لي نواره، كل واحد واش هذوك les jumeaux، كل واحد واش طلب مني. وانا نحب décoration simple. انا كنت حنبوشي برك هذيك la crème ونحط لها هكا نقاط برك من زعما اللي كنت حاسباتو كراميل انايا، فهمتو؟ تو des fois البنات ولا غير الواحد يدوخ. واش راكم البنات؟ واش حوالكم؟ توحشتكم حبيباتي. واش راكم دايرين في هاد السخانه؟ هاد السخانه والله غير سخانه، عندي غير رانا في juillet، والله نسمع في الليل mais الصباح سخانه. Alors نروحو ال menu plat principal كان شطيطحه dinde. انا toujours نعتمدها، نديرها، ولادي يحبوها. هي تروحي عند الجواز اللي يبيع la dinde، تقول له يعطيك الهبره تاع la dinde، يديزوسي لك، ينحي لك العظم هذاك والجلده هذيك، يطيرهم لك ويعطيها لك وانتي كملي نقيها في الدار. Voilà، عندي حبه تاع بصل قطعتها هكا، قطعوها des morceaux شوي كبار parce que كي طيب، اللي عنده كوكوط هكا كيما هذو تاع بيكان راهي طيب زبده، خلاص تروح هذيك la dinde، d'accord؟ Donc قطعوها des morceaux كبار باش تجي شابه. عندي حبه تاع بصل وعندي 3 سنات تاع ثوم، كيما شفتوا الشطيطحه تحب الثوم. عندي ملح، كمون وفلفل كحل وفلفل عكري، هذو هما les épices اللي درتهم فيها. Bien sûr شوية سمن وزيت باش يعطينا بنه للشطيطحه تاعنا. وكي تقلى وضيفوا لها طماطم concentrée، وكي تقلى ما ديروا لها شورورو، يعني ما تروحوش ديروا لها الماء بزاف لانها الشطيطحه ما تحبش الماء بزاف، d'accord؟ Juste تشوفوا اللحم حيتغطى ولا الدجاج ولا la dinde ولا selon نتوما واش حديروا. واللي يحب تجرب هذه الوصفة صدقيني حتبهري ضيافك. Bien sûr ديروا الحميصه، انا كانت عندي خلصت لي، هذاك واش كانت عندي قيس حفنه، alors درتها. وانا ولادي ما يحبوش بزاف الحميصه، d'accord؟ بعد ما تتقلى تمرقوا، قلت لكم غير يتغطى هذاك اللحم، c'est tout، اغلقوا عليها وخليوها طيب à peu près واحد 20 minutes ولا. منا كنت درت شربه فريك وشربه بيضاء، شربه يعني بيضاء vermicelle بالحرش كما حنا نقولوا له في الشرق. الحرش c'est quoi البنات؟ هو ال viande hachée، d'accord؟ او كاين واحد المقطع راهو تقلب، على باليش علاه. L'essentiel تاع ال viande hachée كيفاش وجدتها؟ عادي، viande hachée ديري ملح فلفل كحل، تعرفوا شوربة بيضة ما تحتاجش. نروحوا الساعة لهنا، حنا نقولوا نشو الشوربه، يعني الجاري، جاري بيض، هي صفار بيض مع citron، ونضيفوا له كمية تاع المرقه هذيك ونحركو tout de suite. Voilà، ها هنا قلت لكم المقطع برك تقلب. Voilà la viande hachée، كنت درت لهم بهذوك les pains burger اللي كنت طيبتهم مع les mini pizzas، alors درتهم لهم اليوم كمية تاع viande hachée مع البصل والثوم وشوية معدنوس وملح وفلفل كحل وصفار تاع بيضة باش اللحم يجينا طري، و عفوا اسمحوا لي، وخلطتهم كما راكم تشوفوا. خلطتهم ونحيت كمية اللي حنخليها la viande hachée، يعني عفوا اللي حنخليها البورغر، وكمية الاخرى درتها كويرات يعني الحرش. وشنو انايا ضفت له هذاك المقطع ما طفالي التليفون، donc ضفت له، شتو البنات، الفريك، كي تجيبوا الفريك الجديد وتبداو تصيروه، ديروه في الرفاد وفي السقاط، d'accord؟ هذيك la poudre هذيك اللي تهبط ما ترميوهاش، حنا انا ما نرميهاش، يعني هذه الوصفة من كما يقولوا من الاجداد، يعني تعلمناها من الجدة، يما، خالاتي، كاع نديروها. تبنن، تعطي واحد البنه للحم terrible. Donc حنايا ما نرميوهاش هذيك la poudre، toujours نحطها في une boîte ندير بها اللحم مرحي، هي تزكي en même temps تبنن، d'accord؟ Donc قلت لكم هذيك la poudre تاع الفريك، هذه هي كيما راك تشوفوا. جيت رميت، قلت لكم المقطع هنايا normalement هذا اللي يجي قبل الاخر. جيت رميت لهنايا les boulettes بعد ما الدجاج تاعي دخلو الطياب، voilà، ومن بعد خليتهم le temps لي طابلي، ما يديش يعني وقت كبير يا ربي، واحد 15 minutes à 20 minutes à tout casser كما قلت لكم. عفوا كان. صونا ليا الباب البنات. L'essentiel قلت لكم ما يديش وقت، كما راكم تلاحظوا قلت لكم، يعني اعذروني المقطع برك تقلب. Normalement يجي هذا هو الاول باش يجي الاخر تاع les ترميت ال vermicelle. لا علينا، ماشي مشكل. L'essentiel فهمتوا الوصفة كيفاه. تجي هايلة الشربه. انا كما قلت لكم في رمضان نحب ننوع، مولا بيتي ندير له شربه فريك كيما يحبها، mais انا ندير واش حبيت. D'accord. هنايا كنت وجدت الطابله déjà اذن، donc قلت لهم روحوا صليوا، وانا جيت صورت لكم la table كيفاه. كنت قليت البطاطا درتها لهم comme accompagnement برك، plat تاع la salade. D'accord. ها les burgers واجدين، شهيتكم في الجنه. يعني حبيت نعطيكم برك افكار واش درت يعني في هاد les 2 jours اللي غبت عليكم. D'accord. شنو نقول لكم، نحبكم حبيباتي، توحشتكم. نتمنى تكون la vidéo خفيفة ظريفة عليكم، راهي ماهيش طويله. شطيطها ها هي شهيتكم في الجنه، جات ما شاء الله بنينه، لبات المرقه ديالها وهذاك القرن فلفل الله الله. Malheureusement mais ما كانش حار، انا نحب الحار. Alors donc l'essentiel كانت هذه الطاولة تاعنا تاع نهار اليوم. شهيتكم في الجنة، ونتلاقى إن شاء الله في فيديو آخر بإذن الله لا حيانا ربي. سلام.